هنا هي. السيباري واعر، ما يعطلوش في البلاصه. سولوا والو نيت. كيف حال؟ توقعاتكم اليوم؟ برازيل. لا، انتم البرازيل. اي والله. طيب. هاي شد روحك مليح. انتم عارفين الشيء لقبوا المغرب؟ سود الاطلس. وسود الاطلس. سي. صح؟ احنا نفترض في غابه. ايوه. مين الملك؟ لا. السبع. مين ما باين. يحب الملك؟ الضباع والحيوانات. حشاه. السلام عليكم. لا لا، مريقل مريقل اخونا. كاين كاين كاين، j'aime j'aime. سرح فينا يا معلم. برازيل، المغرب، الارجنتين. عندك Doliprane. عنده الريح. عنده الريح. عندك Doliprane محمد. در راسه. ناري ناري، البيضة ديال السيباري ما كاينه. Soon after. زمق ليه. سير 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 سير، ناري على passe عطا صاحبي. راه انا بعدا شوف. ناري وتعادلنا مع البرازيل 1-1 وزقلنا شلا. عادي عادي. شلا بيوتا. اش كتجينا صعيبه. بوم تا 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 تا. لا لا لا. واش نقولوا؟ والله غير دمعه في عيني، ما نكذبش. ما عندك ما تقول عشاري. طالعه طالعه. بعد دابا خرا خرا. اوه بوسكيس، انا كيجيني بحال اللعب ديالو صراحه. هاي مامونا بالعين معلم. تعازينا الحارة للنبارة. شكون؟ اللي سهروا الليالي. وعلاه؟ يستناو في خسارة المغرب قدام البرازيل. اكبر منافقين. يا وصال، بس حاب تقول شي حاجة اخرى؟ مساكن باش يعدي. الحظي الحظي وصال. ناري دخلت ناري. اجي ناجي. لو كان الزهر يتشرى ايه ونشريه بالجرام هاد الليالي تشط الخاطر. شوف خوتنا، شوف خوتنا. جيت عندك تفاجئني، انا ما عندي زهر. اي اي اي، خرجوا كيدعموا في البرازيل. تاش دانا لهذا الشيء؟ انت اش دانا لهاد الشيء؟ كاين هنا، كاين كاين. شي على ماتش كي داير. تفرج انت ما يعاود. السادس عالميا مع المصنف السابع عالميا. ديال الناس الهاي. احسن مباراة العالم تفرج. الناس الهاي. كاينه هذه vrai. احنا نشوفوا المصنف الأول يا معلم. اللي هو الارجنتين مع المصنف 28، راك عارفو. bien sûr bien sûr. ناري هاد خونا اللي بان دابا تنديروا عليه شي فيديو ان شاء الله. أول حاجة، غدوة فيشتا نصبح راقد، ما عندي ما نعمل. ثانيا. ثاني حاجة، أنا سهرين اليوم samedi soir كما تعرفوا، فهمتوا؟ زيد. زيد. ثالث حاجة، أنا شرف ليا إني نشجع المغرب. بارك الله فيك. ما عندي ما نقول، حفظك. لأنه المنتخب المغربي بالأداء متاعه اليوم ضد البرازيل شرفنا الكلنا كعرب. هذه تجوا تفرجوا فينا في اي وقت، مرحبا بكم. الجيران الجيران. برجولية معناها، ريت اللي يقول عكس الكلام هذا راهو إنسان منافق وإنسان حاقد. انا ما عنديش مع ما كيعرفش يتفرج. العظيم انا ما عنديش كنضحك. او كيما قال، ما عندناش مع الشميت. تحيا تونس وديما المغرب. تدوها بالعربيه. وبالتوفيق لجميع كاين. المنتخبات العربية في الماتشوات الجاي. ان شاء الله ان شاء الله يسهل على كل فريق. parce que حنا بربي ان شاء الله هذه الكاس تاعنا امن ولا إلا هذا. تخلط ولا. ان شاء الله بربي. الشعب الجزائري ما عندهاش مشكل معاه. كاين شي وحدين في الشعب الجزائري الله يهديهم وصافي، حقاده محساده. واش انا ندير؟ ودير abonner فابور. اه. وتشوفنا غادي. دير abonner يا صاحبي، اشتركوا معنا، شوف عليكم، خليونا ندخلوا الانتخابات، طلعوا ال niveau. شويه. في تبرديع تقدم خاطر بوصبع. هكاك زيد. الدنيا تدور وانت تفيدني، كنت تقول كلمة واليوم سكتي، كنت تقول كلمة واليوم تحشت ليك. ديتي ما تعاود على الارجنتين. فين الشطارة كنت داير فيها بطل، طلعت غير بردة يا المبردة. شجعونا ونشجعوكم، انتم بقيتوا حاضريننا في كاس افريقيا، مالكم اصاحبي؟ اسود القلس زوج نجوم في الدنيا. لا انتم لا المصريين لا شي وحدين تا هما. من طنجة لكويت. مالكم اصاحبي، مالكم علاش صرفين فيكم العار، دايرين فيكم شي حاجه قولوها لينا، مالكم اصاحبي حاسديننا على والو. من كازا حتى مراكش الصوت طلع بالزغاري، ديما احنا في العالي والفرحة ما عندها حدود. بارك عليهم صافي، الله يجعل البركه، صافي زدتيهم هادي تا هي تا. Coucou les amis. Coucou les amis. كيديرين نتوما؟ لاباس. الحميدين الشاكرين. معلم. شوف الجمهور المغربي مع الجمهور البرازيلي هادي بحال الخوت، تعايش اصاحبي. نتوما مشيتو تضاربتوا مع الناس اصاحبي، كتعطيو صوره خايبه عن العرب اصاحبي. Tout va bien. الحمد لله. الحمد لله. شوف زازا. شوف. والله انت كوتيا. كيضحكني هاد خونا. زازا. والله تعاود تاع. بسم الله الرحمن الرحيم، أيها الأحبة أينما كنتم، مرحبا أهلا وسهلا في ضواحي العاصمة، رغم برودة الجو في العاصمة هذه هي بل العملاق هو ليو. لا لا ماشي ربع، عطاهم ثلاثة ثلاثة، الله يجعل البركة. كتقشبوا في حدود الكرة. تستاهلوا ان الواحد سهران يتفرج عليكم، تستاهلوا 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 العيله الحمراء اللي احنا فيها دي. الله، وده من ايه لا مؤاخذه يعني؟ الكرة دي، إيه اللي تفرجتي؟ بيحصل؟ هو ده، هي دي المغرب؟ اه تفرجتي. هي دي المغرب؟ وتفرجتي. دي المغرب ولا وبصحتك دي- وراحتك. قول انت بقى. قولي انت ما. دي البرتغال تقريبا، دي البرتغال مش المغرب، هم لابسين بس نفس اللون. هو ده احسن من البرتغال. البرتغال، ترى نقبضوا البرتغال راه غنشحنوهم. ده البرتغال اصاحبي. ضد البرازيل، مش المغرب دي خالص، مش المغرب دي خالص. ايه ده؟ وبعدين وبعدين ده البرازيل ما عملتش هجمه واحده، ده البرازيل ما عملتش هجمه واحده وتشب. قزمناهم البرازيل فراسك، داروا درناهم فرقه صغيره. ضحك ولا ايه؟ ولكن لعبوا في deuxième mi-temps. إيه كانت لقات المغرب رجال توفوا لهم ما خلاهمش ينفخوا. دوز دوز. كاع العرب تفرجوا الصراحه معنا. الاغلبيه شجعت المغرب، كاين واحد النسبه قليله اللي ما شجعاتش، هذوك يكونوا مرض وقيله يعني. اتحسب. وكاع اللي يشجعونا حنا مالنا. اتحسب. ويتحسب مالو hors-jeu. هو اللي انا شايفه ده صح؟ ما 1-0. هذيك هي. Maroco مش برتغال، Maroco. ايوه يا صدام مسكين. ايوه يا انشيلوتي، ايوه يا انشيلوتي. وفرحان قوي. فرحان قوي. تجي واحد ما يجي يبقى يضحك علينا هذيك الهضره ديال نتوما برازيل افريقيا. كيفاش؟ حنا هما البرازيل ال origine، حنا هما البرازيل ديال دابا سالينا. ماشي البرازيل، حنا المغرب. قريناهم الكره. Qu'est-ce qu'il y a que ça؟ Qu'est-ce que هبطوا معنا في هذا الماتش. بالعربية صح. والله. كاين لا برازيل لا والو، هذوك اللي لابسين الصفر ما تنعرفوهمش. البرازيل وحده اللي كنا تنعرفوه هما ديال بكري. صراحة. راهم كانوا في المدرجات صراحة. تيتفرجوا. هادو هما اللعاب ولا حي. شكون هو فينيسيوس؟ شكون هو فينيسيوس؟ انا فينيسيوس كوايري كوايري بلا ما، ولكن ما بانوش مع المغاربه. هاد السيد خاصنا نبقاو ندفعوا الفلوس باش نتفرجوا فيه تيلعب. تبغي تقلب على الكلمات باش توصف هاد السيد راه ما غتلقاهمش. صراحة. بسم الله ما شاء الله، كل شيء على عرفتي راه عندنا الزهر ملي خدينا هذا، خدينا لفرنسا ولعبنا به. مرابط امجن اللاعب ما لعبش ما داخلش ال terrain. حنا هادشي عارفين. وكاع المغاربة المزراوي ملي تيشد الكره تيسحبوا راه امرابط هو اللي شد الكره. قرر عليهم وجلسنا من الارض. البيض بالخليع داكشي اللي درنا عليهم. نوح البراد خور ديالتي. بطل افريقيا دوز حيدك لم يستطع بقيد. الانتصار على المنتخب السعودي. نعم. غادي نخليك دابا. اشنو قلت؟ السنغال. ليه ليه يا كبسة؟ لا. بطل افريقيا الوحيد اللي نعرفه حتىش كان للفريق الثالث باش يفشخ قدام العالم. نسيت واش عملوا فيك لسود؟ حتى هنا غيكون سال الفيديو. تحياتي، نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.